Mon anniversaire 1993 exactement 18 اكتوبر، تما بدات mon histoire. شكون اللي قال homme de l'ombre حطم على la famille, la douceur car il fallait nouveau-né في ال monde كون la fierté تاع ma famille. La famine ما تعرفهاش في ذاك زمان، امك تنحي الماكلة من فمها غير ولدها ما يبات جيعان. قسما عظما انت القلب تاع la famille, la pierre précieuse، الرزق اللي رزقه لهم ربي. حل عينيك مليح خاطر زمان غدار، رد بالك على بالك باللي الدنيا دي دلال وفاها تكسر الراس، مش حكاية معدلات. بالك في راسي صغير صوارد ولا حكايات. 18 اكتوبر شافي عليها 2010، تما الدنيا بدات تدور، عرفت هذاك ابليس علمني الميز ال vice، نسيك la folie des grandeurs، راجل بلا صوت كي شغل الفلوكه بلا موتور. جاتني صعيبة كابر في les quartiers chics، صدقني ضرك ياسر كي تشوف la routine ترشي. رابط روحي تقول في حبس غير الفكير، شيت وكسيت طيرة راسي tellement يوجع حاب نتيري بالبيريطة. Tellement de soucis aveuglé par la folie des grandeurs، معقب le pire طولها le bonheur. Casse مورا casse درت بلاصتي ب les hauts placés، ما كانش les poussins لازم تكون من les hauts gradés. ما درتهاش بفخرة ولا نجري مورا titre، par nécessité نربح الماتش ونقص مع l'arbitre. ناس قالوا لي non، انا حبيت نكون ال uno، صغير طايرين les bonos، هازمي deux majeurs وكونيو كونيو. عالسطاج عندي la grinta، هايش زايد courant ما تصرف عليا انت. الغناية قريب تفض ومزلت حايب نبدا، جرب عيش في بلاصتي وجرب قول لي لا كان قدبا. اليوم 18 اكتوبر 2013، شافي عليها البارح كان في عمري 19. اليوم 20 طفيت وحدي ما بوجي، ما تحكيش عشر اللي درتو غير ربي برك علي juger. بدات تدور في راسي باللي الدنيا دورة l'envers، لي مان تاعي نقص عد ما نخافش من l'enfer. قبل ما دير affaire ازرب خمم في l'avocat، ولا كان بلا معرفة زيد لحق بركة دربوكا. 20 بديت نندم عشر اللي درتو، لو كان سمعت البابا الوقت تاتا ما بدرتو. قالوا لي مش محال سهلة ياسر بهدو، الله غفور رحيم بدا رجع برك ذنوب. بالك ضعف الايمان انا حاب ومشني خاطر، بالك كوفولاش contre بليس مشني capable. بالك نكمل هكا، بالك نهار ندوب، بالك قبل 18 اكتوبر تديني الموت.